لو عايز تزود مشاهداتك وتزود مرات ظهورك وتزود نسبة النقر لمرات ظهورك وكمان تزود اقتراحاتك، ركز معايا في الفيديو ده جدا، لان اليوتيوب اعلن عن تحديث. التحديث ده حرفيا من اعظم التحديثات اللي عملها اليوتيوب في تاريخه كله. ايه هو التحديث ده؟ بكل بساطة عشان ندخل مع بعض في التفاصيل، التحديث خاص بالصورة المصغرة. حد دلوقتي هيجي هيقول لي انا هقفل خلاص الفيديو، او بمعنى اصح هيطلع من الفيديو هيقول ده جاي يتكلم عن اختبار الصورة المصغرة. استنى هنا عندك، انا مش جاي اتكلم عن اختبار الصورة المصغرة اطلاقا، انا جاي اتكلم معاك عن حاجة اعظم من اختبار الصورة المصغرة. وايه هي الحاجة دي؟ والحاجة دي بكل بساطة وهي دقة الصورة المصغرة. اليوتيوب لما انت كنت بتيجي بترفع عليه اي صورة مصغرة كان دقة الصورة المصغرة اقصى حاجة ليها او اقصى حجم ليها هو 2 ميجا بايت. انما دلوقتي اليوتيوب بعد التحديث اللي عمله خلى ان منشئ المحتوى له القدرة ان هو يرفع الصورة المصغرة بدقة 50 ميجا بايت، يعني ما بقتش محدودة لغاية 2 ميجا بايت وخلاص. وتعالى بينا نخش في التفاصيل. يجب ان تكون الصورة المصغرة ضمن حدود الميجا بايت المسموح بها، والتي تعتمد على الجهاز المستخدم لتحميلها. الاجهزة الجوالة 2 ميجا بايت للصورة المصغرة الخاصة بالفيديوهات، و10 ميجا بايت لبرامج البودكاست. على الكمبيوتر 50 ميجا بايت للصورة المصغرة الخاصة بالفيديوهات وبرامج البودكاست. يعني بمعنى اصح التحديث ده دلوقتي اتطبق على اجهزة الكمبيوتر فقط لا غير، ولكن لسه ما اتطبقش على الاجهزة الجوالة، او بمعنى اصح على الموبايلات. هيبدأ ان هو يتطبق على الموبايلات ان شاء الله خلال الفترة اللي جاية، لان مش معقول اطلاقا ان هو هيبدأ يتطبق على الكمبيوتر بس ومش هيتطبق على الموبايل. لا، زي ما هيتطبق هنا زي ما هيتطبق هنا، ولكن خلال الايام القليلة القادمة. زمان كنا احنا بنحط الصورة كانت اقصى حجم للصورة المصغرة هي 2 ميجا بايت. وواحد زي مثلا لما كان بيشتغل على الفوتوشوب، انا كنت بحب بصراحة دقة البي ان جي، ما كنتش بحب دقة الجي بي جي اطلاقا، لان دقة الجي بي جي كانت بتطلع الصورة الجودة بتاعتها رديئة لاقصى حد. ولكن انا عشان بشتغل على الصورة المصغرة بتاعتي بشكل كويس جدا، وبحط فيها عناصر كتيرة جدا، وبحط فيها عوامل جذب بشكل كبير جدا، فتلقائي الصورة المصغرة بتاعتي كانت بتطلع حجمها كبير، ما كانتش بيطلع حجمها صغير اطلاقا. فكنت لازم بحولها من دقة البي ان جي لدقة الجي بي جي. طب هل انت هشام جربت التحديث ده؟ انا بالفعل جربت التحديث ده. تعالى كده معايا، الصورة المصغرة بتاعت الفيديو ده مرفوعة اقل من 2 ميجا بايت، نسبة النقر عندي هنا 6 و3. تعالى نخش على الفيديو اللي بعده. الفيديو ده نسبة النقر فيه 6 و4، على الرغم برضو ان الفيديو ده الصورة المصغرة بتاعته برضو اقل من 2 ميجا بايت. انما لو هنيجي نقارنها بالفيديو ده، الفيديو ده نسبة النقر فيه 10 و4. وطبعا هنا في فرق مهول، لان الصورة المصغرة دي مرفوعة بحجم 5 ميجا بايت. يعني يعمل الفرق ده يا هشام؟ يعمل الفرق ده. وهنا اليوتيوب عطى حرفيا لمنشئ المحتوى كنز. وهنا اليوتيوب بدأ ان هو يقول لمنشئ المحتوى ان الصورة المصغرة عليها عامل كبير جدا في جذب المشاهدات، الصورة المصغرة عليها عامل كبير جدا في نسبة النقر، الصورة المصغرة عليها عامل كبير جدا في زيادة مرات ظهورك وزيادة اقتراحاتك. فما ينفعش دلوقتي وما عندكش حجة كمنشئ محتوى انك ما تهتمش بالصورة المصغرة. اعطاك اليوتيوب لغاية 50 ميجا بايت، اعمل في الصورة المصغرة ما بدالك، اعمل في الصورة المصغرة اللي انت عايزه. ولكن خليك عارف ومتأكد ان انت لو ما قدرتش انك تستغل التحديث ده استغلال صحيح، وقدرت تستغل المميزات اللي اليوتيوب بدأ يعملها لك، يبقى انت كده دلوقتي الخسران. بنتكلم على الصورة المصغرة في فيديوهات كتيرة جدا، وبنقول له الصورة المصغرة بتساعد على زيادة نسبة النقر حتى ولو هي كانت لسه بحجم 2 ميجا بايت او اقصاها 2 ميجا بايت في الحجم بتاعها، وكانت ناس ما بتهتمش وكانت الناس ما بتسمعش لينا. ولكن حتى اياميها كان عليها برضو عامل كبير جدا في زيادة المشاهدات على القنوات. ودلوقتي اليوتيوب هو اللي بيقول لك كده، بيقول لك انك لازم تهتم بالصورة المصغرة. وبكده اليوتيوب حس حرفيا ان الصورة المصغرة بعد التطورات الكتيرة جدا اللي بدأت تحصل في الفترة الأخيرة، وبعد اعتماد منشئ المحتوى بنسبة 70 ل 80% من انشاء الصورة المصغرة للمحتوى بتاعه عن طريق جيميناي او شات جي بي تي، فبدأ ان هو يعلي من الميجا بايتس بتاعة الحجم بتاع الصورة المصغرة عشان يدي المنشئ المحتوى براح. عشان انت معلش لما تيجي تعمل صورة مصغرة، حتى يا سيدي لو ما عملتهاش على الفوتوشوب، لو عملتها على شات جي بي تي او عملتها على جيميناي، انا اقل جودة كنت بنزلها من الصورة المصغرة من على جيميناي لو كنت بستخدم جيميناي كانت 7 او 8 ميجا بايت. ده اقل حاجة، ده اقل رقم حرفيا. وكنت لازم ان انا باخدها على كانفا او باخدها على الفوتوشوب عشان اقدر ان انا اقلل الحجم بتاعها، وساعتها انا كنت بخسر الكواليتي بتاعت الصورة المصغرة. دلوقتي مفيش الموضوع ده اطلاقا. دلوقتي انا هاخد الصورة اعمل فيها اللي انا عايزه، واحط فيها اللي انا عايزه، واعمل فيها العناصر اللي انا عايزها، وابدا ان انا ارفعها على يوتيوب زي ما هي بالحجم بتاعها بدون ما اخسر الكواليتي. يعني هشام التحديث ده هيبقى مفيد، التحديث ده هيبقى مفيد بشكل كبير جدا. يعني اذا كده ان الجودة بتفرق، طبعا الجودة بتفرق. اذا كده ان الصورة المصغرة بتفرق، طبعا الصورة المصغرة بتفرق. طيب دلوقتي حد هيجي يسالني هيقول لي هشام انا دلوقتي عايز ارفع الصورة المصغرة بالحجم الكامل بتاعها بدون ما اخسر الكواليتي بتاعها، وفي نفس الوقت انا بستخدم الموبايل بتاعي، اعمل ايه؟ مش عايزك ان انت تستخدمها او تحطها بمعنى اصح من الابلكيشن بتاع يوتيوب، لا، حاول ان انت تحطها من جوجل كروم. يعني افتح اصدار سطح المكتب بشكل طبيعي خالص على جوجل كروم من موبايلك،
لك وحط الصوره المصغره، ساعتها هتتحط معاك بالحجم الكامل بدون ما انت تخسر الكواليتي بتاعها، ومش هيجبرك الابلكيشن ان انت تحطها عن طريق ال 2 ميجا بايت وبس، لغايه لما يحصل تحديث في الابلكيشن ويقدر ان هو برده يبقى يحط الصوره المصغره بحجمها الكامل. هيحصل امتى التحديث بتاع الابلكيشن؟ لسه لغايه دلوقتي ما عنديش اي اخبار، ولكن طالما حصل على سطح المكتب او على الكمبيوتر هيبدا ان هو يحصل خلال الفتره اللي جايه على الابلكيشن بشكل طبيعي خالص. وعايزك تنزل دلوقتي تكتب لي تحت في الكومنتات هل التحديث ده انت شايفه مفيد ولا التحديث ده شايفه مش مفيد. ولكن انا واحد من الناس بصراحه، انا من وجهه نظري انا شايف ان التحديث ده تحديث مفيد جدا، والتحديث ده هيفرق بشكل كبير جدا مع صناع المحتوى خلال الفتره اللي جايه، ايا كان ايه هو المحتوى اللي انت بتعمله. وهو ده كان الفيديو بتاع النهارده اللي انا حبيت ان انا اعرفك فيه التحديث ده بشكل بسيط وبشكل سريع وبشكل مختصر. لو عندك اي استفسار او عندك اي سؤال انزل اكتب لي تحت في الكومنتات، هتلاقيني برد عليك. لايك شيرك سبسكرايبك، اشوفك الفيديو الجاي. سلام.